مرحبا. أهلا. خير، ليش لابسة؟ بدي روح عند أهلي. ليش؟ ايش في؟ إيه هيك بدي روح. فهميني ايش صاير معك؟ بدك تروحي زيارة يعني؟ في شيء؟ لا على طول. كيف يعني على طول؟ ايش صاير هلا بس فهميني؟ أنا ما فيني أعيش مع أهلك ببيت واحد وبس. كيف؟ طب فهميني ايش صار، اعطيني سبب مقنع. هيك بس اتركه امشي. أنا وأبوك وأمك كل شوي مشاكل، أنا ما فيني أتحمل هيك. كيف ما فيك تتحملي؟ ألف طب شايفتيني يعني كبار بالعمر، طب أنا ايش أعمل مثلا؟ شايفة وضعي كيف؟ طيب الساعة شو؟ الساعة 10 أنا هلا رجعت على البيت، شايفة وضعي يعني فوق ما الشغل علي وأنت كمان علي. أنا ما دخلني، ما فيني أتحمل كل هالشي. طب وأنا شو مشان؟ رح أعرف لك إياه. شايفة؟ معقول عندك قلب تتركي ابنك وتروحي تتركيه؟ ولسه ما عمره سنة ونص، مين بده يطلع عليه هالولد هذا؟ أنا ما عاد فيني أتحمل، بكفي. طب مين بدي يطلع عليه؟ مين بدي يعتني فيه؟ فهميني بس فهميني. أمك. شو من كان أمي ما مثل أمه، شو من كان الأم غير، طبعا الأم غير بدها تعتني فيه. قلت لك أنا ما فيني أتحمل. أليف نحن مو حكينا من قبل ما نتزوج إنه رح نعيش مع أهلي، وأنت شايفة كيف وضعي يعني. يعني أترك أهلي مثلا؟ ما حكينا خلص، أنا ما بدي أعيش أبدا معك. الحكي عندي انتهى. هذا آخر الكلام إليف؟ آخر كلام. فكري إليف. أخي برا، آسفة. إليف فكري لا تتسرعي، لآخر مرة بقول لك فكري. آسفة. إليف إذا طلعتي من هالبيت ما عاد لك رجعة. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله. الله يصلح بيديك يا قلبي. ألو، كيفك ماهر؟ شو ما عرفتني؟ بدي شوف ابني من شان الله، بس مرة وحدة. ماهر عملك من شان الله. كتبت وظيفتك بابا؟ ايه بابا كتبت. الله يعطيك العافية. جوعان شي؟ ايه شوي. طيب يلا نقوم نعمل شي. قوم بابا شوف مين عندك. مرحبا حبيبي. اهلين. هون بيت ماهر الحاج؟ ايه هون. نادي لي يابا شوي. بابا تعال شوف الخالة على الباب. شوف الخالة. هاي انت؟ تفضل جوا غرفتك، تفضل. ومنتك لهون لحتى تجي؟ ماهر من شان الله خليني اشوف ابني. يلا من هون يلا. من شان الله ماهر خليني اشوف ابني، من شان الله. كبتيه وقت كان صغير، هلا جاي تقولي بدي اشوف ابني. يلا يلا مالك ابني يلا. ما سألت عليه لما كان صغير، هلا جيتي بعد ما كبر وتعذبت تربيته وكل شيء، هلا تذكرت انه لك ابن. يلا الله معك. بابا شو بقى الخالة على الباب؟ ليش ما سكت لخدي؟ هاي الخالة بتكون أمك. شو هي أمي؟ عادل، عادل. عادل. لا بابا. عادل. لا. عادل. لا بابا. اتركه خليه عندي. والله راح احكي لك القصة، تمام؟ وانت اختار بيني وبين امك، تمام؟ أنا ما دخلني، ما فيني أتحمل كل هالشي. طب وأنا شو مشان؟ رح أعرف لك إياه. كيفي؟ معقول عندك قلب تتركي ابنك وتروحي تتركيه؟ ولسه ما عمره سنة ونص، مين بده يطلع عليه هالولد هذا؟ أنا ما عاد فيني أتحمل، بكفي. طب مين بدي يطلع عليه؟ مين بدي يعتني فيه؟ فهميني بس فهميني. أمك. شو من كان أمي ما مثل أمه، شو من كان الأم غير، طبعا الأم غير بدها تعتني فيه. قلت لك أنا ما فيني أتحمل. والله شو قررت يا ابني؟ من شان الله عادل. لك أنا ندمت، والله ندمت.